واش العشران، واش la famille؟ معكم رايدر تشينين في nouvelle vidéo. La vidéo ديال اليوم ان شاء الله غادا تكون خاصة بالدراجه SH 150 2020 anti-patinage اللي كنت déjà درت لها واحد ال review الى عقلتو، وهذاك la vidéo وصلت دابا تقريبا شي 460 K. المهم، اول فيديو عندي في la chaîne YouTube ديال رايدر تشينين، وهاد la chaîne اللي كتشوفوا فيها اللي هي رايدر تشينين 2 غتكون كما قلت لكم خاصة غير ب la mécanique. المهم، الدري جا عندنا وقال لك باللي الموتور عنده مابقاش كيتيري مزيان، يعني ولا شوية فاشل، soit départ ولا الطريق. المهم، غادي نحل ال variateur حيت غالبا المشكل كاين في ال variateur. غادي نحل ال variateur، نقادو، نقلبو، نشوفوا كيفاش داير ونشوف ال courroie وداك الشيء. الا كاينه شي حاجة ما تموديفا غتموديفا وغنوريها لكم، وراكم عارفين حتى شي حاجة ما كنخبيها عليكم. ثاني حاجه، هاد الدراجة بزاف ديال الناس كيقول لك لا راه فاشله، لا ما صدقاتش. لا بالعكس الخوت، هاد الدراجة راه هي اللي تقدر تشد لك حتى 130، 128، 150 ياك standard. علاش؟ حيت ال culasse فيها خطير، فيها اربعة ديال les soupapes، جوج ديال l'admission وجوج ديال l'échappement. يعني ال culasse كل ما كان يعني فيه les soupapes بزاف، بلا ما ندخل معكم الهندسة وداك الشيء حيت بزاف ديال الناس يقدروا ما يفهموش هادشي اللي كنقول، غتبان غير خبره ولا شي حاجة بحال هكا. المهم، ال culasse الا كان كيدخل بزاف ديال l'essence وكيدير l'échappement بزاف كيعطي واحد la puissance la moto ولا هذاك الدراجه، يعني كيعطيها واحد la puissance خطيره. ال SH سكاتا ولا الفراشة ولا سمارت 2019 ولتحت كلهم فيهم culasse فيهم deux soupapes، واحد ديال l'admission، واحد ديال l'échappement. اما هذه فيها اربعة كما قلت في ال review وعاودت قلتها دابا. المهم الخوت، ما نطولش عليكم هذا الشيء هذا، غادي نحلوا ال variateur وغتشوفوا معنا كل شيء ونقلبوا ال courroie وال variateur القدامي الا كان فيه شي مشكل ولا من les galets ولا شي حاجه، وغادي نديروا ان شاء الله ال test ديالها ونشوفوا حتى ال top speed شحال غتحط. ساو الخوت، خليكم معنا وبارطاجيو باش هاد la chaîne حتى يطلع. تهلاو. نبداو الخوت على بركة الله، نحلو ال cache ديال ال variateur. سمحوا لي الا ضركتكم ولا شي حاجة بحال هكا. المهم، داكشي راه ساهل بحالو بحال الاخر. نحاول ندير كاميرا هنا باش يبان لكم. هانتوما دابا كتشوفوا اول مرة ال variateur، يعني ال cache او كارتيرا ديال ال variateur. ها هي، راه كيكون فيها واحد ال joint باقي جديد، ها هو لاصق هنا، داكشي كيكون بلاصتو، كيكونوا هاد الكوبيات في بلاصتهم، هادي حتى هي في بلاصتها، يعني هاد الكوبي داكشي ناضي كناضي. وغنشوفوا فعلا واش ال variateur هذا فحالو فحال ديال سميتو، فحالو فحال ديال شي يقولوا ليه ديال السكاته وديال السمارت. انا من هنا كيبان ليا فحال، والدري راه déjà بان لي عنده واحد الواد صغير ها هو هنا كيبان. المهم، انا غنحل ال variateur وديك الساعة غادي نقلبوا المسائل ديالنا. وال courroie دابا ديال شي يقولوا لي ديال هاد سمارت 2020 زادوا فيها واحد اللعيبة زوينة. شنو هي؟ داروا فيها واحد الريشات الفوق بحال SH 300 وفحال TMAX. هاد الريشات اللي كيكونوا الفوق كيبردوا الموتور. بالنسبة شي يقولوا لي السكاته والفراشه ما عندهمش. ها هي ال courroie ديال السكاته والفراشه، شوف ما فيهاش دوك الريشات هنا لداخل، هذه فيها. حنا دابا ال courroie بانت لي عنده باقا مزيانه. المهم نحلوا هادشي ونشوفوا القضية كيفاش دايرة، واش فحال في ال courroie ولا لا، بالنسبة للطول وبالنسبة l'épaisseur ديالها. دابا الخوت غادي نحل ال variateur بال clé Easy Boost، راه وليتو عارفينها معايا، هي هادي. سهلة باش تبلاصيها، والدويه ديال 22. حلينا بزز. المهم الخوت راه ولا فيه هنا واد، ها هو هذا عمرو يعطي السرعة النهائية، وهذا الواد ما كيدار الا وتا هنا التكال. هانت الا حطيتو يديكم هنا، المهم نتوما دابا راه غادا تشوفوا، كتحط يديك هنا كتلقى هاد البلاصة هذه اللي كتبان لكم هنا دايرة، ها هي هنا كحلة شوية، كتلقاها عامرة على هذا الوسط، يعني الوسط تكال. الوقيته هذه ما كتقرمش على الكروه مزيان، يعني خاصو variateur. وغنشوفوا ال courroie ديالو الا خدمت لينا مع ال variateur غنخليوها، ما خدماتش راه غنديروا ال courroie ديال السكاته وديال السمارت. دابا غنحلوا ال variateur اللوراني. بالنسبة لل variateur اللوراني ال garniture فيه باقي جديد، اصلا الموتور راه جديد، هانتوما كتشوفوا معايا l'épaisseur ديالو باقي ما طايح من حتى شي جهة، ال ressort ما مصديش هو باقي مزيان، والقصوحيه هي هذيك. ملي غنبغيو نرجعو ضروري غنديرو la graisse لهاد les roulements، راه déjà كاين واحد la graisse لداخل ولكن خص يكون حتى في les roulements. طاسه حتى هي راه باقا جديدة، خصها غير تحيد من الغباريه، هانتوما كتشوفوا. وال courroie الخوت ها هي، المهم هي راه باقا مزيانه ماشي ما مزياناش، ولكن جاية شوية في الطريق. حنا غادي دابا نعبروها par rapport هذيك الاخرى ديال السكاته، نشوفوا ولا كانوا قد قد، نرجعوا غير هادي وبلا ما نركبوا ديال السكاته. كانت واحد la différence بيناتهم، يعني نركبوا ال kit complet ديال سميتو ديال السكاته بال variateur ديالو. من بعد ما حلينا ال variateur ديال هاد سمارت 2020، راه ما كيشبهش نهائيا ديال السكاته وديال السمارت، ما كيشبهش ليهم صراحة، blindé. ولكن ال défaut ديالو الوحيد هو انه تكال من هنا. وبالنسبة لل diamètre ديالو، سمحوا لي الخوت حيدوا هاد les galets، بالنسبة لل diamètre ديالو من هنا راه كبر من ال variateur ديال السكاته والفراشه 150 ولا 125، يعني هذا كبير شوي. ولكن مع ذلك غنركبوا ديال السكاته او السمارت 2019، غنركبوهم لهاد سميتو لهاد السمارت 2020، وغادي نديروا ال courroie ديال هذا، ماشي ال courroie اللي جات معاه اللي هي هذه. ما غنركبوش هاد ال courroie اللي فيها هاد اللعيبة اللي كتبرد ال variateur، نركبوا هذه اللي كتجي معاه. حيت علاش؟ حيت هاد ال courroie هذه ديال 150 فراشه ديال السكاته وديال السمارت 2019 قصيرة، هذه طويلة، تقريبا بيناتهم شي 3 درسات 2 درسات بحال هكاك. انا ما حسبتهمش، ولكن ملي عبرتهم وحده طول من الاخرى، يعني دي السكاته قصيرة والاخرى طويلة. ولا ركبنا الطويلة ومع هاد ال système ديال السكاته ما غتعطيناش. donc من الاحسن نخليو نديرو système كامل، variateur ديال السكاته وحتى ال courroie ديال السكاته. المهم نمونطي هذا الشيء ونقول لكم شنو يعني التغيرات، وندير بها حتى ال top speed ونشوف شحال غتحط ليا. يلا خوت بلا ما نطول عليكم، التركاب راه ساهل، اللي بغى يشوف التركاب يرجع للفيديوهات الاولين ديال التركاب. صافي الخوت بلا ما نبقى راكم عارفين. يلا خوت شوفوا معايا، هذا هو ال culasse اللي قلت لكم فيه 4 soupapes، وال réservoir هي هذه ديما كتجي لتحت، هذه SH سمارت 2020، وكتحل من هنا. لا déjà شفتوا الفيديو كما قلت لكم ديال ال review اللي درت ليها. المهم الخوت علاش حليت هنا؟ حيت الدري ما رجعوش ليه هاد اللعيبة هادي، cache ديال ال soupape، cache plastique ديال ال soupape ما رجعوش ليه مزيان. ايوا بغيت نرجعو وقلت نشارك معكم هاد المعلومة. المهم variateur ركبناه وركبنا ديال السكاته، غنمسحو شوية la graisse هنا الطرش. عطيني داك كلينيكس الله يحفظك. صافي ها هو. شاف contact. دابا غنخدموا موتور، راه déjà الدري تحرك به باش تشوفوا معايا. ها ال key ديالو، دابا غادي نكسيري. خوت moteur puissant بزاف. يعني ال variateur ديال السكاته خدامه خوت، ولا عنده ال départ احسن من الاولاني. هادشي علاش هو اصلا جا عندي الدري. هو في الاول كانت كتشد لي 128، من بعد الموتور ولا فاشل. دابا مشى به صراحة عجبو وقال لي ال départ مزيان احسن من الاول. صافي الخوت، المهم استافدوا معنا وديما ال ESP plus. بعد ما ركبنا العيبه ديالنا غادي نمشيو نسيو نديرو top speed ديال الدراجة ونشوفوا شحال غتشد بهذا ال variateur ديال السكاته 150. الخوت دابا غادي نديرو test ديال top speed ديال 10 ثواني وحتى ال maxi speed ديال هاد ال réparation اللي درنا. حنا دابا قرابين ندخلو ان شاء الله للطريق السريع ونوصلوا حدا البلاكه ديال 80 او la plaque 80، وغادي ان شاء الله نديرو لعيبة ديال 10 ثواني 10 secondes، ومن بعد نكملوها ونشوفوا شحال غتشد لينا هاد ال réparation ديال l'embrayage 150 ديال السكاته اللي ركبت. مع العلم انني خليت ال variateur لوراني. واحد الخوت واحد القضية هو انك ملي تبغي تركب مثلا هاد ال variateur ديال السكاته ديال 150 دير les galets يكون فيهم 19 غرام ولا 18 غرام. هذه اول حاجة. ثاني حاجة هذاك l'entretoise، يعني داك الباكا اللي كتكون ما بين في l'embrayage كيبقى يمشي ويجي فيها l'embrayage، هذيك غتخلي الاصلية ديال هاد ال SH 150 Smart 2020 هي اللي غتخلي. اما هذيك الاخرى اللي كتجي مع هذاك l'embrayage ما غاديش ديرها، حيت كاين واحد الفرق بيناتهم في الطول، فهمتوني الخوت؟ donc ما غاديش ديرها اخويا ولا اختي ولا المعلم ولا شي حاجة بحال هكا، دير غير الاصلية باش داكشي هو هذاك يجي بلا ما تزيد la rondelle لا حتى شي حاجة، يعني شي rondelle اخرى من غير ال rondelle اللي كتكون في l'embrayage. المهم انا نخليكم دابا التصويره ديالاش ما عندي ما نخلي لكم. المهم نمشيو دابا الخوت نديرو ال top speed، نفوتو هاد ال barrage ونوقفو ونديرو 10 ثواني ديالنا. صافي الخوت، يلا على بركة الله. المهم نوقفو هنا ونوريكم الدراجة. الدراجة هي هادي، حيدنا ليها la bulle او ال pare-brise. ها هي الدراجة SH 150 2020 Smart anti-patinage واللعيبات. غنحيدو l'anti-patinage، كندوزو ليه من بلاصة، كنمشيو هنا دوز on، هاي هي HSTC يعني traction control. غادي نحيدو، غنبقاو موركين غيتانولا باش يعطينا التقليعه مزيانه. صافي الخوت، ولكن de préférence تخلي كنتي مثلا في مدينة ولا شي حاجة وخدام ما غدير لا top speed لا والو. حنا بغينا دابا غير نوريوكم شحال غادي تشد الدراجة. اما traction control راه مزيان الخوت، كيعاون بزاف. مثلا في ال glissage ملي كدير départ، هاي 80 ديالنا نحسبوا، دوز هاد ال BM هي الاولى، 1 2 3. شحال دابا تكون مثلا شدات في 10 ثواني. المهم كملوا ال top speed ديالنا، شوفوا شحال غتحط. وفي هاد الاثناء الخوت مشى ليا الصوت، يعني تخربق ليا الصوت ديال الميكروفون، يعني ولا كيسجل l'extérieur اكثر من l'intérieur، اكثر من الهضرة ديالي. المهم الدراجة الخوت شدات 120 كيلومتر في الساعة، وفي هاد اللحظة غادي نقص حيت كاين واحد الرادار باش ما يشدنيش، ها هو كيف ما كتشوفوا. وغادي نكمل عاوتاني ملي غنفوتو شوية، وتشوفوا يعني الدراجة ما فاتتش 120 كيلومتر في الساعه. هانتوما غادي تشوفوا كل شيء. علاش الخوت؟ حيت l'embrayage، يعني ال variateur اللي ركبت variateur صغير شوية par rapport الاولاني كيف ما كنت وريتكم. يعني ال top speed ديال هاد الدراجة كيف ما خداها النهار الاول الدري كانت كتشد ليه 128 وكتبدا déraper، يعني كتبدا تنقص. كاين واحد ال frein moteur كيف ما كتشوفوا هنايا وصلت 120، يعني هذاك ال variateur حدو 120، يعني الكروه كتوصل لل maximum ديالها، كتوصل حتى للفوق. وفي هذيك اللحظة يعني 120 هو ال top ديال داك ال variateur كما قلت لكم. غادي نعاود ناكد لكم، ولكن كون كان ال variateur ديالها يعني كيتباع، حيت اللي حاليا باقي ما كاينش، باقي ما دخلش، كون كان ال variateur ديالها كيتباع غادا توصل تقريبا 128. اللي كتشوفوا دابا هي 120، وملي كنوصل ل 120 راه فيها ما تعطيك اكثر، تقدر كاع تقطع الكروه ولا تنقص الكروه، تفوت زعما ال variateur. ولكن فين كاين الاشكال؟ هو ان الموتور عنده frein moteur، ما يقدرش ي dépasser لك ديك 120 ولا 128 الا كان l'embrayage الاصلي ديالها داك الكبير اللي حيت ال diamètre ديالو كبر من ديال السكاته. المهم دابا الموتور ولا départ وطريق مزيان الخوت. ودابا انا كنشرح لكم ولكن ما كيتسمع حتى شي حاجة من داكشي كاع اللي كنت كنشرح لكم، واضطريت انني ندير audio يكون فهمتي، باش نصلح به هاد الخطا اللي طرا ليا ديال سميتو ديال l'enregistrement audio، ولا الصوت ديال برا اكثر من الصوت ديال اللي كنهضر به انا. وغادي ان شاء الله عاوتاني نعاود دابا نهبط هنا في الهبطه الثانية وغنعاود نكسيري، غادا ما تفوتش ليا 120، كتبقى تلعب في 119، 120، وكيخدم frein moteur ما كيخلاش تعطي اكثر. وهذه راه ميزة زوينة بالنسبة للموتور باش عمرو ما يموت، بحال اللي كاين في كاع الماطر الكبار ولا الصغار. يعني la CDI عنده محدوده، كتوصل ديك la ligne rouge، بحال دابا في TMAX la ligne rouge هي ما بين 8 و 9، كتوصل ما بين 8 و 9 كيبدا يقطع الموتور. ولا في الموتور كبار كتلقاو بادي تقريبا حتى هي من 9 كيبدا حتى 12 ولا 13 كيبدا الموتور يدير تا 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 تا. مثلا الكبار، انا نعطيكم الصوت ديال مثلا الموتور كبار. عمي هذا، لا ماشي عمي، حتى هو كيسوق الطاكسي، ما عليناش، حيت قلت هاد الهضرة هادي كاملة اللي كتشوفوا فيها، ما عليناش. الموتور كبير كتسمع ديك تا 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 تا، هذيك تا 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 راه هو frein moteur، يعني الموتور ما كيزيدش مازال يعطيك اكثر، حيت لا دار اكثر تقدر تخرج ديالها من بلاصه، يعني تخرج من الماكينه. صافي الخوت، انا دابا شديت عاوتاني 120، 119، 120، 119، يعني ال top speed ديال هاد الدراجه، وراه الماكينة باقا فيها حارة هي 120 كيلومتر في الساعه، حيت فيها variateur ديال السكاته. خاصك dépanner، الا ما ديبانيتيش بحال هكا ما عندك ما دير. اشنو تبدا تقلب على variateur من برا، و variateur ديالها غيكون غالي وحتى الكروه غتكون غاليه. donc حنا درنا variateur ديال السكاته وكروه ديال السكاته وراه خدام داكشي مزيان. وتا الدري تا هو ما عندوش مع ديك السرعة ديال يبقى يكسيري ولا يفوت اكثر من القياس. صافي هادشي اللي كاين الخوت. المهم حنا دابا راه ديبانينا الموتور باش ما عطا الله، هو ديك الساعة ملي غيبان ال variateur ديالو الاصلي راه غادي ديك الساعة السيد غير يركبو، ولكن غيكون شوية غالي. وتا الكروه راه شتو كيفاش دايره، حتى هي غادا تكون شوية غاليه. بحال دابا ديال السكاته دايرة ديك 300 درهم، الاخرى غتلقاها في ال départ دايرة واحد 500 درهم ولا 550. ال variateur شوف تا هو شحال تلقى داير، واش 900 ولا 1000 درهم، هذا غير standard. ولكن لقيت فيه كاليات واعرين الخوت، كاليات ديال سميتو، حيت راه هما اللي عاودت ركبت ليه، حيدت هذوك الزرقين سييت بهم ما عطاوش مزيان، ديال 15، ديال 16 غرام، وانا نرجع ليه ديالو ديال 19 غرام. الصراحة عطاو départ وطريق، حيتاش ال culasse لعب الدور ديالو في السرعه، داكشي علاش تغلب وعطى puissance الماكينة باش تغلب على ديك 19 غرام وتعطيك départ وطريق. المهم السيد راه مشى فرحان، ولا كان كيتفرج في الفيديو يخلي لنا commentaire باش تشوفوا اشنو كاين. يلا المهم الخوت دابا نخليكم، وما تنساوش ديما تبارطاجيو، لايكيو وبارطاجيو، بارطاجيو الخوت باش هاد القناة توصل كاع عند كاع الناس اللي عندها يعني اللي باغا عندها هم انها تتفرج في هاد la mécanique وتشوف هادشي كيفاش كيتصوب، ويقدر بنادم مع المدة يبدا يصوب داكشي لراسو، ولا على الاقل غير يفهم، ماشي تمشي عند cycliste ولا شي حاجة وانت ما فاهم والو. فهمتوني؟ فهمتوني. المهم هذا هو ال plan الخوت، بارطاجيو باش تطلع هاد القناه. ساو تهلاو.